وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح الخير يا حبايبي، صباح يا احلى مشاهدين في العالم كله. ازيكم يا حبايب قلبي؟ ربنا يجعلكم كويسين ويديكم الصحة جميعا، وينجح لكم ولادكم وما يخيبش لأي طالب تعب يا رب. ازيكم يا احلى مشاهدين في العالم كله؟ ازيكم يا احلى؟ يعني الكلام الحلو اللي انتوا بتقولوه علينا ده ربنا يكبر بخاطركم ويصلح حالكم، واللي بيقول كلمة حلوة يجعله في ميزان حسناته يا رب. صباح الخير يا حبايبي، احنا دلوقتي الساعة 9 أو الساعة 8:30. تصبحوا يعني يجعلكم تصبحوا كده على فل وياسمين وعنبر وكل الحاجات الحلوة، وربنا يرزقكم برزق عيالكم يا رب ويصلح حالكم جميعا، والمريض ربنا يشفيه، وربنا يا رب يشفي مصطفى ويشفي كل مريض يا رب. يعني العالم يا ولاد ما فيش حد سليم الا عنده السكر واللي عنده الضغط واللي عنده الكبد واللي عنده القلب، فربنا يشفي كل مريض يا رب. يعني الانسان لما تروح عند اي دكتور كده تقول الحمد لله، الحمد لله اللي انت بصحتك وبتقومي وتقعدي، ربنا يديكم الصحه جميعا يا رب ويصلح حالكم ويوسع عليكم وعليكم علينا ويرزق العالم كله، وينجح الطلبه يا رب اللي بيمتحنوا الوقت، ربنا ينجحهم ما يخيبش لاي عيل بتاع طالب يعني. واحنا النهارده رايحين نعمل ايه يا حبايبي بقى؟ احنا لمين شويه ايه قشطه، يعني انا بلم في دولة ايه لان احنا بناخد برضو ايه نفطر نتغدى، يعني اللي بيبقى ايه يعني دي بقى دي اللي فارت ايه من الاكل بتاعنا. فبرضو ايه يعني انت برضو عندك قشطه، هي قشطه انا ما حطيتش عليها ملح ولا اي حاجه، لسه هحط لها ملح اهو وهعملها زبده وياكم برضو قدامكم. فاللي برضو عنده لبن يعني في ناس بتبقى تجيب لبن بالكيلو كده وبتحوش الوش بتاعه، دي ما بقاش فيه عجوزه اللي هي ايه بتبقى المرته اللي هي ايه بتطلع من السمنه البلد، بيبقى الوش بتاعها بيبقى مفتل بس بتطلع سمنه بس، يعني بتعمل سمنه بلدي بس ما بتعملش بتاع عجوزه. فاحنا برضو هنحط الملح بتاعنا اهوت عليه هنا برضو اهي، يعني تبع ما انت عاوزاها تبقى حادقه وهتحطها في المش كتر الملح، يعني حد هيغمس بيها برضو ايه ما نكترش الملح قوي. فانا حطيت برضو شويه الملح لان هو ما كانش كيس كامل، نص الكيس بس. واحنا برضو هنعمل هنا برضو ايه بسم الله الرحمن الرحيم. انا لما بقى البتاعه ديت وكانت في الفريزر، يعني عشان ما تمررش منك لازم أن تتحط في الفريزر، تحطها في كيس في بلاستيكايه، ما تحطهاش في حاجه ألمونيا عشان ما تنزلش رزق، يعني ايه الحله تعمل عليها زرق ولا حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. هي فيها حتت لسه جامده اهي بس انا مطلعاها يعني ايه من بالليل في التلاجة من تحت. فبرضو ايه احنا هنعملها وياكم اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالحتت الجامده برضو انا هعملها اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. فهنعملها برضو بايدينا كده لغايه ما تلف معانا وتبقى ايه. هي كانت الحاجه الله يرحمها كانت بتسيحها كده، كانت بتحطها قشطه بحالها كده. فانا برضو ايه انا عملتها مره قبل كده وياكم ايه طلعت زبده معايا يعني. فهي كانت ايه عشان كانت ريحه بوجعها وكده، وكانت بتقوم عاملاها حطاها كده تسيحها سمنه وخلاص وتحط لها الملح وخلاص. فاللي مش عاوز يعني يعملها كده برضو هي كده وكده، هي كده كده بتسيح يعني بتبقى سمنه برضو. ايه بسم الله الرحمن الرحيم. فهي برضو رنيت معاها ما اشوف هتطلع، ما طلعتش معايا اعملها برضو ايه هحطها برضو وهتتفك برضو وهتبقى سمنه بلد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هنفضل نعمل بقى ايه نقلب فيها كده، بس هي بتبقى عاوزه ايه قوه شويه يعني تبقى عاوزه ايه يعني الواحد يقلب فيها كتير على ما تعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يا حبايب قلبي البتاعه ديت المفروض الزبده دي انا كنت المفروض طلعتها، مثلا انا حطيتها على بيات في الثلاجه من تحت، المفروض انا كنت طلعتها بره، فعندما تعمل فيها لقيتها وقفت ايه صوابعي. فبعد يعني اللي هيعينها في الفريزر يبقى يطلعها بقى لما ايه السوعيه بتاعتها تروح، عشان كده هي ايه ما طلعتش زبده معايا، فانا سيحتها برضه زي ما كانت الحاجه بتعملها بصراحه يعني. كانت هي بتعملها بقى ايه تلمها كده قشطه زي ما عملها كده،
انا قعدت اقلب فيها شويه فلقيتها ايه، وقفت صوابعي من التلج يعني ومن الساعه اللي فيه. فانا عملتها هي، احنا برضو ايه حطيناها برضو وطينا عليها اهوت. هي بتغيب شويه على البوتاجاز لان ما بتعلاش عليها عشان الحله ما تشدش بك. فكل شويه ايه نقلبهم برضو. انا هقف وهنا برضو اغسل الوعيتين على الحوض اهو جرها منها. مش هنقف برضو يعني برضو هنقضي مصلحه برضو جرها ونخلي بالنا منها برضو ايه، وكل شويه نقلبها كده كده عشان ايه ما تلزقش في ارض الحل. ايه هنرجع لكم تاني برضو هنشطب برضو الوعيتين دول واحنا واقفين هنا. كده بقى يا حبايبي لازما ايه تخلي بالك من السمنه طول ما هي على النار وتقلبيها برضو كده، لان السمنه دي بتبقى تفور زي اللبن. يعني هي ايه لولا انا واقفه ما اتحركتش كانت نزلت على البوتاجاز. فبرضو ايه لازما ايه ما نعليش عليها النار قوي، وهي ايه تاخد سوا ايه شويه كتار، عشان هي الزبده لو الزبده ما بتغيبش زي اما يعني لو كانت طلعت معايا كانت ما غابتش برضو. فهي برضو بنوطي عليها النار برضو وايه وبتفرز اكنها لبن بتقوم تفير على طول. فهي يعني ما نخليش النار عاليه عليها قوي، ونقلب برضو عشان ايه ما تلزقش في قرية الحل. مش يعني بنقلب على طول برضو، يعني كل فتره كده نقلبها شويه يعني. فانا برضو سايبه البتاع المقصوصه فيها ايه، لانها يعني لو النار عليا كانت هتقوم طالعه ايه واقعه مننا. فاحنا بنوطي عليها برضو خالص اهو لما ايه تستوى براحتها كده. يا بدأت تصفر اصلا اهيت. وانا برضو ايه حاطه كوبايه ميه صغيره كده من بتاع الشاي عليها. ليه؟ كل ما تستوى السمنه كل ما هي برضو كوبايه الميه ايه تنشف معاك. يعني هتقولوا بتحط الميه ليه؟ هي بقى علامه الحاجه كانت بتعملها كده الله يرحمها. ربنا يرحمها ويرحم اموات المسلمين يا رب. اهي برضو غسلنا الوعيتين بتوعنا البتاع المواعين بتاعتنا برضو واحنا واقفين اهوت، بس برضو واخدين بالنا ايه من الحاجه اللي على النار برضو اهيت. ونقلب برضو ايه كده. كده بقى ايه حبه كده برضو ايه وهنوريكم الشكل النهائي بتاعها. احنا بقى يا حبايبي احنا كنا عملنا معاكم الجبنه وما قطعناهاش وياكم، يعني احنا وريناكم الطريقه في الحصير. واحنا برضه اما نيجي نعملها تاني هوريها لكم برضه في الحصير. اما اللبن يعني ايه، لان اللبن بيقعد مثلا 3 ايام يعني في مكان مقفول. اللبن اللي تحطيه في حله زنج في الطاجن، ما تقطيه الطاجن ما لا بتغطي عليه ولا الحل يعني الحله الزنج ما برضه ما تتغطى. تحطيه في مكان اهم حاجه اللي هو يكون ايه مكان مقفول عليه. فبرضه اللبن بيقعد 3 ايام وبعد كده ايه عشان احنا في طوبه. واحلى جبنه بقى واحلى تخزين اللي هو الشهر ده طوبه تخزني فيه الجبنه مشير وطوبه احلى جبنه بقى تخزنها دلوقتي اللي هي دي. احنا بقى يا حبايب الخير ده برضو من عندنا، وربنا يجعل عندكم الخير جميعا يا رب ويرزقكم. فاحنا برضو انا عامله الجبنه ديت من امبارح ومبيتها في الحصيره، وقمت برضو قطعتها الصبح وحطيتها ايه رشيت عليها ملح ناعم. فهي خرت الميه ايه اللي هي دي مش الحصير بتاعها اهوت. فانا برضو هسيبها ايه لاخر النهار، او ممكن اسيب اخر النهار اقوم حطها في المشي ايه بالراحه كده عشان ايه ما تتفرفتش مننا. لان هي بقى ايه لو حلفتها عملتها طريه كده لقيتها جامده هي يعني تمسكي الحته هي جامده اهي. برضو كل ما تبقى يعني ناشفه شويه ما تتعملش وانت بتحطها كده ايه وانت بتحلفها ممكن تتفك منك في المشي. فهو يا حبايبتي الجبنه اهي ويعني برضو ايه رشت عليها ملح ناعم واسيبها برضو شويه. وبرضو اللبن اللي بيبقى مترقد ما تطلعيش مثلا لو انت بترقدي كيلو 2 برضو تسيبيه وتحطيه في التلاجة شويه عشان القشطه بتاعتك مثلا ايه تبقى جامده وحلوه. برضو هنا اهي معايا القشطه اهي ديت برضو ايه القشطه برضو اهيت يعني تبقى ايه جامده وحلوه ما تبقاش سايحه. يعني بتبقى ممكن تبقى جامده عن كده الوش بيبقى جامد. فيعني ان حطيتها في التلاجة شويه ساعه ولا 2 بتبقى الوش بقى اجمد من كده كمان، عشان دي لسه ايه انا كنت عاملاها يعني وما حطيتهاش في التلاجة كتير.
فهي انا جايباها القاموس ايه عشان اللي يجي يغمس يعرف يغمس منه. وهنا برضو السمنه بتاعتنا بدات ايه تعمل اهي. ربنا يرزقكم يا حبايبي جميعا يا رب، ويدوك الصحه ويشفيكوا، واللي عيان ربنا يشفيه يا رب، ويرزقكوا. واحنا في ايام مفترجه، اللي هيقول كلمه حلوه هتعود له. ربنا يعود عليكم الايام بخير، ويجي رمضان عليكم بخير يا رب، وتعيشوا 100 سنه، وربنا يديكم الصحه جميعا يا حبايب قلبي. احنا بننام وبنقوم الواحد بيبقى بالليل في تاله اللي هو مش هيلاقي يعمل حاجه، فسبحان الله ربنا بيعين. تقومي تقضي مصلحتك. والله انا بقوم احنا صاحيين من الفجر، رحت جبت عيش وحلفت البواشي وقعدت وجبنا برضه اللبن منهم، وربنا يرزقهم كده بقى يا حبايبي. ايه السمنه بتاعتنا طلعت اخيرا. كل حاجه عاوزه لها صبر، وبني ادم يعني طول عمره، يعني الحياه كلها علام يا حبايبي، محدش مولود متعلم حاجه، فهي برضو جيل بيعلم جيل. فربنا يديكم الصحه يا حبايبي. اهو كده خلصنا بقى السمنه بتاعتنا اهيت. والعجوزه بقى ايه اللي هي تحت، اللي هي ديت لسه بقى اما السمنه ترسي هحمرها انا بقى تاني. وهنا برضو الوش ده انا مقشطاه اهو، ده هيتقلب على اللي تحت ده وهنحمره، ويبقى ايه العجوزه اللي بتتحط منها ايه بنعملها للمش، يعني هي بتبقى اساس المش. تجيبي ديت بقى بتشتريها بعد ما تتحمر كده. في ناس بقى اللي هم الناس اللي هم تجار الجبنه بيبقى معاهم المش، معاهم العجوزه، معاهم كل حاجه. وبرده بايه بتقوم بقى جايبين ديت وعاملين بقى اللي عاوزه تعمل مش يعني، تقومي جايباها ومقلبه فيها بقى ايه لبن، وتضربي فلفل احمر برضو في اللبن اللي انت هتشتريه بعد ما تغليه ويبرد، وتحطي فيه ملح. نقوم بقى هي دي اللي باساس المش كله، هي دي. يعني الناس بيقولك ايه يعني المش طريقته ازاي، هي دي طريقه المش يعني. او لبن رايب يعني زي ما تحبي، لبن حليب، لبن رايب، اي حاجه. وهنا بقى ايه خلاص هنسيب بقى السمنه بتاعتنا ايه تبرد خالص، وبعد كده ايه نعبيها بقى البرطمان بتاعنا برضه انا غسلاها اهوت. دي بقى يا حبايبي يعني في واحده كانت سائله حبيبه على سمنه بلدي، فاحنا بصراحه لو عندنا خير زي اي سنه يا حبيبتي والله انا ما كنت هحوشها مني، بس انا عشان بيجي لي انفار وبعمل لهم معمر، فاحنا متعودين ان احنا بنحط ايه سمنه بلدي على المعمر. فكان من عينيا الاثنين والله يا حبيبه اختك، لو عندي حاجه زياده اللي جايبها لي. بس هي كانت كاتبه الحبيبه امبارح وقايله لي، فانا والله يا حبيبتي لو بقول لك انا كانت عينيا ليكي والله. ولو البرطمان في ملك. لو العمليه يعني ايه احنا بقى بيبقى عندي عشان بيبقى جاي انفار بتاع، فكل حاجه بيبقى لها ايه يعني. دي بتعتبر الحاجه ديت بتعملها لله، بالاكلها الواحد شغال كده بينوبك اجر عند الله، ولينا احنا كمان يعني. فاحنا متعودين المعمر بنحط عليه السمنه البلدي. فبرضه البتاع دي البرطمان ده ما بملاه بقى وعينه، وبعد كده ايه لو في حاجه زياده والله ياما لا قايلاه. فانا برضو مسكته غسلته ونضفته اهو ومشفاه وزي الفل. فاحنا بقى نسيب السمنه بتاعتنا ايه هنطفي عليها بقى لما تبرد خالص بقى اهي. كمان برضو شويه ميه عشان لو الميه السمنه سخنه ما تسيحش البرطمان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الله الله على الريح. بقول لك البلد اللي يوكل احلى حاجه بلدي بلدي فلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي يا حاج. ماشي ماشي. حمرنا برضه بتاع العجوزه، او في ناس بلاد بتقول عليها المرته بتاع تبقى ايه يعني. انا بقى ايه اللي مش هتتاكل هقوم رايحه ايه مقلبه فيها المش بقى ايه واحطها تبقى بتجمد المش وخلاها حلو اهي. سمنتها بحالها احنا ما صفناش منها حاجه.
العلبة من ديت نص كيلو وزيادة كمان. طبق صغير كده مفيش منها حبيبة. اهم حاجه بقى يا حبايبي ايه الحله لا شاطت ولا اكنها كان فيها ايه، عشان انا قلت التقليب بسرعه ديت مين كده بقى يا حبايبنا ايه. خلصنا بقى بسم الله الرحمن الرحيم. كده بقى العجوزه بتاعتنا اهي. وادي برضو ايه السمنه برضو اهي، احنا كنا حاطينها في كده بقى، هي معلش سخنه ولا حاجه اهي. بسم الله ما شاء الله. وهنا بقى يا حبايبي انا بقى ايه، عشان مفيش هنا اللي يعني ما عندوش بنبقى نحط فيها ورقه برسيم كده نغسلها وننضفها، فانا حطيت بقى ايه ورقه خس فيها نضيفه وحلوه كده مصفره ايه السمنه اهيت. وبرضو حاطين فيها ايه دي الحبايه دي السمره دي ايه فلفل اسمر. فلفل اسمر دي بتبقى بتخلي السمنه ايه برضو ايه ما بتعمل، لو قعدتها سنه ولا 2 عندك ما بيجرالهاش حاجه. فكده بقى يا حبايبي ما تنسوناش بقى في اللايك والاشتراك عشان نقدم لكم كل جديد. والسمنه بدات تطلع على البتاعه اهيت، مش قاطعين قلبها يعني ولا حاجه، يعني بخيرها ان شاء الله يعني الحمد لله. الفيديو بتاعنا النهارده اهوت، يا رب يعجبكم وينور رضاكم وما نتحرمش منكم ابدا ولا من تعليقكم الجميله. وسلام عليكم يا حبايبي.